السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة تسنيم أند سلسبيل وورد. وما زلنا مستمرين في سلسلة المعلوميات، وبالنسبة لفيديو اليوم سوف نتحدث عن بعض الإعدادات أو لي بارامتر ديال التليفون اللي بغاو الناس يشريو تليفون هواوي إكغيك 7 بري. تقدروا أنكم تشوفوا دابا لي بارامتر اللي فيه. الامتيازات اللي كتميز بهم صراحه تليفون اللي زوين بزاف كيهز في ستوكاج، وخدمت به تقريبا هذه 3 زون. صراحه زوين، ما عمرو ما طاح اون بان ولا شي حاجه. الكاميرا فيه دون بون كاليتي، فيه ستوكاج مزيان كيهز. غادي نشوفوا كل شيء تقريبا بالتفصيل. وبالنسبه للشاشه فيه او الصوره، صراحه واضحه وكل شيء فيه مزيان. وغادي ننتقلوا للشرح. وبالنسبه للبارامتر اللي كتكون في التليفون هي لابليكاسيون. كنحرك فيها، هي هذه لابليكاسيون. زعما لي بارامتر. فوالا لي بارامتر ديال هذا التليفون هذا تقريبا. ها هي ستوكاج، فيه 4.52 جيجا. فيه 32 جيجا بلوتو، غير 4.52 جيجا اللي ديسپونيبل. دونك عرفتي شحال هازه في هذا التليفون هذا، راه سي انكرويابل. وبالنسبه لي سيكوريتي لي كونفيدونسياليتي، تقدروا ديروا لومبرانت ديجيتال، حيت كتكون فيه لومبرانت في اللور با ريكونيسونس فاسيال، يعني بالوجه ديالكم. تقدروا انكم ديروا فيه غير مود باس عادي. دوني دو لوكاليزاسيون فواياج دي زابليكاسيون، تقدروا من هنايا ديروا المود باس لي زابليكاسيون ديالكم. هنا لو كوفر فور اللي تخبيو شي حاجه، دي فوتو، دي فيديو، دي فيشي. تقدروا تخبيوهم هنايا وكتديروا ليهم الكود، يعني بيان سيكوريزي. و فوالا هاد البلاصه هادي صراحه فيه السيكوريزاسيون زوينه. بالنسبه للشارج يقدر يشد لكم 24 ساعه على 24 ساعه. هادشي الا كنتو كتخدموا به بزاف، يعني لما كنتوش كتخدموا به راه تقريبا توصل حتى 48 ساعه ما كديشارجاج. بالضربه كديشارجر 100%، بريسك 1 اور اي دمي. صراحه زوين بزاف. وبالنسبه للكونت هنايا تقدروا لي كونت اللي عندكم جوجل، هنايا لي كونت جيميل. فوالا سيستم. غادي نمشيو للسيستم. هنا ابروبو دو تليفون، هنا فوالا ها هو لو نون دو لاباراي سميتو هنا، موديل دوبلكس، نيميرو دو بويلد، فوالا فيرسيون دي نوي، فيرسيون d'aندرويد ايمي، بروسيسور. البروسيسور ميموار رام فيه 3 جيجا، ميموار ستوكاج انترن 4 جيجا فيه 32 جيجا. l'écran 1520 في 720. Version de bande de base, voilà, version du noyau. Niveau de correctif de sécurité 1 janvier 2021. État, numéro de téléphone, signal, etc. Légal, information d'identification, version d'usage. Voilà, il y a la version d'hier. بالنسبه للميزاجور دو سيستم، لبيتو ديروا هنا الميزاجور للتليفون ديالكم. بالنسبه للتليفون ما كيحتاجش لهاد اللحظه هذه الميزاجور. نافيغاسيون دو سيستم، فوالا لبيتو لي بوطون ديالكم كيفاش يخدموا. فوالا انا كنخدم بهادي، بغيت نخدم بهادي مثلا. فوالا انا ندخل لي بارامتر او كيوريكم كيفاش كتخدم. فوالا احنا مثلا غادي نابليكيو هادي. فوالا هادي بينا نابليكيوها. هذه مثلا غادي نابليكيوها. غادي تولي ديري بحال هكا. دخلتي مثلا هنايا بغيتي ترجعي غادي ديري بحال هكا. فوالا صراحه انا اللي كتجيني ترو براتيك هي هادي سي ترو براتيك و ترو
زوينه بزاف. فوالا هاد الدوك دو نافيغاسيون ا 3 touches, نافيغاسيون ا touche unique, لي جيست. بالنسبه للونغ ام سي في هنا لبيتو الكلافي ديالكم كيفاش يكون، ولبيتو لا لونغ اللي غادي تكون في التليفون ديالكم، فيتيس دو بوينتور، سانتيز فوكال، سيزي اوتوماتيك، كلافي مايكروسوفت سويفت كي، كلافي باغ ديفو، كلافي فيزيك، كلافي فيرتوال. هنا لي لونغ انا دايره فرونسي عرب. فوالا دات اند اور، هنا لبيتو تصوبوا الساعه ولور ديالكم، دوبل اورلوج. فوالا انا غير كندير لكم في التعريف الشامل على التليفون ديالي مود سامبل. فوالا انا ليكرون ديالي مود سامبل. اوكي شو كيف تكون هذا المود سامبل، سي با ترو جولي مي سيد داك المود سامبل. ولا الا بغيتو تعرفوا كيفاش كتسيدو غادي نقول لكم ان شاء الله. المهم نكملوا. كنا في السيستم تقريبا. هذا المود سامبل ابليكينا وتخلعنا. ترانسفير دو دوني، فوالا لي ترانسفيري. نشوفوا ان اباري اندرويد، ان ايفون، ايبود، restaurer, voilà. Réinitialisation, restaurer les paramètres réseau, restaurer tous les paramètres, restaurer les valeurs d'usine, amélioration d'expérience utilisateur, voilà, EMUI, logo, Kingdom of Saudi Arabia. Voilà كما كتشوفوا. voilà هذا sans fil and réseau, mode d'avion, wifi, réseau de données mobile, partage de connexion internet, gestion des cartes SIM, gestion flux données, paramètres d'appel, CPN. Là باش تبدلوا la localisation ديالكم. بالنسبه للباتري عندي شي 60%، كدي باقا عندك 23 اور اي 2 مينيت. هناك شكون هما هادشي اللي كيكونسوميو لك الانرجي بزاف. انا تقريبا كنخدم مع انستغرام بزاف، كنبقى نتصفح فيه نافيغي فيه. هنا ما كندخلش لهاد لي زابليكاسيون ما كتشوفوا. فوالا هذا من قلال. انستغرام هو نمبر 1، واتساب شويه. فوالا كما كتشوفوا هذا هو لي بارامتر ديال التليفون هواوي اكس 30. بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا الثمن مناسب، يعني كنصحكم انكم تاخذوا، غادي تاخذوا لا كاليتي زوين بزاف. كنصحكم انكم تاخذوه، وكنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالنا، وزوروا وخليو لنا دي كومونتير غزالين بحالكم، صراحه كتشجعوني. وشكرا على حسن المشاهده، ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله.